السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة على شكل الزهرة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل، وممكن كمان نكون منها مفرش للسفرة في منتهى الجمال والروعة. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا بنستخدم فيها 6 ألوان، تقدري في ال5 ألوان الداخلية للوحدة تشكلي فيهم زي ما انت عاوزة في قطعتك اللي بتشغليها، سواء شال أو مفرش أو أي شيء طبعا بتشغليه. أما اللون الأخير اللي هو رقم 6 ده بيكون ثابت معانا في قاعدة الوحدة كلها أو المفرش كله، أيا كان زي ما قلنا انت بتشغلي ايه بيكون عندك اللون الأخير هو طبعا اللون الثابت معاكي لقاعدة الوحدات كلها، علشان لما نشبكهم يكون كل الوحدات متناسقة مع بعضها. لكن تقدري تشكلي في ال5 سطور بالنسبة طبعا لكل الوحدات اللي بتشغليها، ان شاء الله حتى كل وحدة تكون ب5 ألوان مختلفة عن التانية. هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده سمك الخيط مع إبرة 3.5 مليمتر أو 3.75 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه شكل حرف الاكس، وارجع تاني من نفس المكان للخلف والف ايدي الناحية التانية. هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى اسحب من تحتها الحلقة التانية، الف ايدي وواحدة واحدة بخرج الخيط من على الاصابع واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. خيط البداية تحافظي عليه ما يفلتش منك عشان يقفلك الدائرة السحرية في النهاية. اما خيط المتصل بالشلة او البقرة ابتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. انا ما اقدرش اشتغل طبعا داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط وبخرج منها، كده بكون شغلت سلسله. طيب انا محتاجه ان انا اشتغل داخل الدائره السحريه 12 غرزه عمود بلفه، محتاجه ان انا ارتفع كمان سلسله. لو حاسين ان خيط الدائره السحريه واسعه شدوا خيط البدايه، ضيقوا السنتر زي ما انتوا عاوزين. انا كده ارتفعت سلسله اللي هي قفلت بيها، هرتفع كمان سلسله عليها وهعتبرهم مجرد بس سلسلتين ارتفاع ومش هأثروا معايا في العدد، يعني مش بحسبهم من العدد. وادخل اشتغل 12 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة، أصبح معايا حلقتين. لفيت لفة واحدة لأن طبعا جاية من اسمه إنك تلف الخيط على الإبرة مرة واحدة. هدخل داخل الدائرة السحرية أسحب الخيط وأخرج، معايا 3 حلقات بلف الخيط وأخرج من 2، 1 2، هتبقوا 2 هنلف الخيط ونخرج منهم 1 2، وبكرر كده لغاية ما بوصل يكون معايا 12 غرزة عمود بلف. كده 2. تكمل السطر بتاعي كله وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده معانا. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى عندي كده نعد تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فاضل لنا عمود نبتدي نشتغله مع بعض ونغير اللون في آخر عمود. معايا على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وأخرج من 2 بنفس اللون. آخر حلقتين بسيب اللون بقى ده وابتدي اجيب الخيط الجديد بسيب منه مسافة والفه حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، اشد خيط البداية بقفل عقد البداية. معايا جديدة حلقة جديدة بلون جديد على الابرة، بسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة واظبط طبعا طول الغرزة بتاعتي. اخد اطراف الخيوط بتاعتي كلها في الخلف واروح لاول غرزة اشتغلتها بسيب السلسلتين واول غرزة بدخل اقفل بغرزة منزلق بالشكل ده. السطر الجاي بس طبعا قبل ما نبتدي نشتغل خيط البداية ببتدي اشده بقفل منتصف الدائرة، كل الخيوط بسحبها معايا في الخلف. السطر اللي جاي ببتدي اعمل تزايد على كل الغرز، يعني كل غرزة بشتغل فوقيها 2 عمود بلفة، ارتفع سلسلتين وزي ما اتفقنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، انكريز تزايد في كل الغرز. ده 1، كمان مرة 2، ارجع الغرزة اللي بعدها 1، كمان مرة 2، وهكذا بكمل لغاية ما اخلص ال12 عمود. في النهاية بيكون معايا 24 عمود. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده في اخر غرزة عندي احنا اشتغلنا تزايد على كل الغرز. اخر غرزة في اخر حلقتين ببتدي اغير اللون الجديد.
اللون الاصفر خلاص انا مش محتاجة اشتغل عليه الا بس ايه خيط البداية، لكن هبتدي اسحب معايا بقية الاطراف طبعا اللي بنخفيها كلها. فوق اول غرزة بدخل وبقفل بغرزة منزلق. محتاجة اسحب طرف الاصفر الباقي وطرف الفوشيا الجديد وطرف الاورنج اللي هو طبعا خيط الاورنج اللي احنا كنا بنشتغل بيه السطر اللي فات. عفوا. اول غرزة عندي انا بشتغل فيها منزلقة، وبالتالي انا كده كده قفلت بمنزلقة فمش محتاجة ان انا اشتغل منزلقة تاني. هبتدي الف الخيط على الابرة بدون اي ارتفاعات، واروح انا كده اشتغلت منزلقة فوق الغرزة الاولى. تمام. هروح للغرزة التانية ادخل اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات على الابرة، بلف خيط واخرج منهم هما التلاتة. الفراغ اللي بعده بشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. وبكده بكون اشتغلت ايه فوق الغرزة رقم 3 زي ما احنا شايفين كده. 1 2 دي 3. الغرزة رقم 4 برجع اشغل واحدة بس نصف عمود، الغرزة اللي بعدها بشغل منزلق، وارجع تاني اكرر نصف عمود، 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. نصف عمود في الفراغ اللي بعده غرزة منزلقة. الخيط الأصفر بسيب منه 10 سنتي وبقصه بإبرة التنظيف بنضفه خلف الشغل، وبكرر طبعا بنفس الطريقة، أشتغل بنفس الطريقة على كل الغرز لغاية ما أوصل للنهاية. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر برجع تاني في أول مكان قفلت فيه بمنزلقة أرجع تاني أقفل فيه بغرزة منزلقة في نهاية السطر. همشي بمنزلقة كمان فوق النصف عمود اللي هيجي ده، وابتدي أغير اللون للون جديد. بسحب الحلقة الجديدة وببتدي بعد كده امشي بمنزلقة لغاية اول عمود بلفة هبتدي اشتغل فوقيه. تمام. هبتدي اشتغل سلسلة واحدة بس، وفوق اول عمود هشغل غرزة نصف عمود واحدة، والسلسلة دي بعتبرها مجرد بس سنادة تسند لي ايه الغرزة عشان اقدر اشتغل الغرزة الاولى. العمود التاني بشتغل فيه 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 عفوا. العمود اللي جاي هشتغل فيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. العمود اللي بعده بشتغل فيه غرزة 2 عمود بلفة. 1 2. بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى كده اشتغلنا ايه يا بنات؟ اشتغلت فوق اول غرزة من الخمسة، انا ما اشتغلتش لسه على نصف عمود دي. اشتغلت اول واحدة من الخمسة اللي في المنتصف نصف عمود، تاني واحدة 2 عمود، تالت واحدة 3 عمود، اللي بعدها كانت 2 عمود. بعد كده الغرزة طبعا الاخيرة هتكون نصف عمود. طيب هنا اتبقى لي بقى غرزة النصف عمود دي والمنزلقة وغرزة النصف عمود اللي بعدها اهي. انا طبعا المنزلقة هتجاهلها تماما كأنها مش موجودة قدامي. هبتدي اشغل غرزتين حشو كأني بعمل تناقص في غرزة النصف عمود دي وغرزة النصف عمود دي. تمام. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. عفوا. هخلي الحلقة معايا لسه على الابرة، هروح بقى للغرزة اللي بعدها النصف عمود اللي هي الاولى هنا، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. تاني برجع اكرر. هنا هيقابلني الخمسة كده، 1 2 3 4 5. هنشغل فيهم بنفس الطريقة اللي شغلناها هنا. هلف الخيط واول عمود عندي بشغل نصف عمود فوقيه، اللي بعده 2 عمود بلفة 2 دبل كروشيه. 1 2. اللي بعده 3 عمود 3 دبل كروشيه. 1 2
3. اللي بعده 2 دبل كروشيه، 1 2. اللي بعده هاف دبل كروشيه، غرزة نصف عمود واحدة، 1 هاف دبل كروشيه. بعد كده النصف عمود والنصف عمود بدخل اسحب الخيط واخرج من هنا، ارجع الغرزة اللي بعدها ادخل اسحب الخيط واخرج، مكان المنزلقة بتجاهله تماما يا بنات. معايا كده 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منه، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر اخر بقى غرزتين نصف عمود بشغل فوقيهم تناقص بغرزة الحشو كده، 1 2. نسحب الخيط من الثلاث حلقات اللي عندك على الابرة، بتروحي الاول غرزة نصف عمود اشتغلتيها وتقفلي بمنزلقة. في حالة عندنا اختيارية يا بنات، انا قلت لكم ان احنا وحدتنا بنكونها من 6 الوان. اللون الاخير طبعا بيكون لون قاعدة الوحدات بتاعتك كلها لتكوين القطعة اللي بتكونيها. طيب في عندنا حاجة اختيارية، وهي ايه يا رندا؟ ان احنا نستغنى عن اللون رقم 5 بالنسبة طبعا لقلب الزهرة، ونشتغل اللون اللي يعني السطر اللي جاي بنفس اللون الاخير، يعني إن يكون عندك السطر اللي هو طبعا الخامس كده، احنا عندنا 1 2 3 4، السطر الخامس كمان يكون بنفس اللون اللبني. او انك تغيري، وزي ما قلنا ده اختياري بالنسبة لك، لو حابة ان 5 سطور كل سطر يكون بلون وبعد كده اللون القاعدة بس يكون هو اللي ثابت، اوكي. لو حابة انك السطر اللي هو راب 4 و5 يكونوا بلون واحد، بدل ما تبتدي تبدلي للون جديد، خلاص هتشتغل السطر الجديد بنفس اللون. انا حابة ان احنا نشتغل السطر الجديد بنفس اللون اللي هو الاخير بالنسبة للزهر عندي، لكن طبعا لو هتضيف اللون الخامس بتبتدي تسحبيه، بتعملي عقدة بداية وتسحبي الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندك على الابرة زي ما احنا طبعا غيرنا في السطور اللي فاتت، وبعد كده ببتدي امشي بمنزلقة لغاية أول غرزة عمود بلفة. فوق أول غرزة عمود بلفة برتفع سلسلة وبشتغل غرزة حشو واحدة. الغرزة اللي جاية هنشتغل فوقيها مرتين، لكن مرة هتكون غرزة نصف عمود والتانية هتكون عمود بلفة واحدة. يبقى كده أول غرزة عندي نصف عمود، والغرزة التانية في نفس الفراغ عمود بلفة واحد. وده طبعا عشان ايه؟ الارتفاعات تكون قريبة من بعضها، لأن أنا هنا حشو عايزة اللي بعدها على طول تكون قريبة من الارتفاع. الغرزة اللي جاية فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 عفوا. وعلى فكرة القطعة بتاعتنا دي او الوحدة بتاعتنا دي ممكن نكون منها كارديجان او بلوزة، بتكون في منتهى الجمال والروعة. الغرزة اللي جاية هتكون منتصف الغرز، هشتغل فيها 3 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3. اللي جاية 2 عمود، اللي جاية هتكون عمود ونصف عمود في نفس الفراغ، عمود بلفة ونصف عمود، بسم الله الرحمن الرحيم، في نفس الفراغ. اللي جاية بتكون غرزة حشو واحدة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. هنا هنلاقي عندنا ايه يا بنات بقى؟ زي ما احنا شايفين هنلاقي عندنا الغرزة النصف عمود دي وغرزة النصف عمود اللي وراها، ببتدي اشغل الاتنين مع بعض في فراغ واحد من فوق. طيب هتقولوا لي يا رندا، طب وغرزتين الحشو اللي هم بفراغ واحد من فوق دول هنتجاهل المكان ده كأني بالظبط زي ما كنت بتجاهل غرزة المنزلقة تحت، تمام. يبقى هدخل فوق غرزة النصف عمود دي، اسحب الخيط واخرج. غرزة الحشو اللي هما فيهم عفوا فيها 2 من تحت مع بعض ماليش علاقة بيها، هروح بقى لغرزة النصف عمود اللي بعدها، ادخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض، وارجع تاني اكرر. هروح فين يا بنات؟ انا عندي هنا غرزة العمود بلفة الاولى فوقيها غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها نصف عمود ثم عمود بلفة في نفس الفراغ، الغرزة اللي بعدها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2. الغرزة اللي بعدها 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3. نرجع 2 عمود في الفراغ اللي بعده، 1 2. نرجع عمود ثم نصف عمود في نفس الفراغ، عمود نصف عمود، نرجع غرزة حشو وبرجع تاني اكرر. هنا حشو مع حشو في حلقة واحدة من فوق، واللي في المنتصف دي ملناش علاقة بيه.
كده بدخل هنا فوق النصف عمود دي، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقة على الابرة دي بتجاهلها وبروح للي بعدها، ادخل اسحب الخيط واخرج، معانا حلقة على الابرة 3 حلقات هسحب الخيط واخرج منه وارجع تاني. بكرر بقى زي ما احنا ماشيين بنفس الطريقة، هكرر لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بعد ما خلصت اخر غرزة حشو عندي ابتدي اشغل تناقص في غرزتين اللي تحت دول، بشغلهم مع بعض كده 1 2 وغرزة في المنتصف طبعا ملناش علاقة بيها، 3 حلقات بنلف الخيط ونخرج منهم ايه مع بعض على الابرة زي ما احنا شايفين بحلقة واحدة. هروح لاول غرزة اشتغلتها، اول غرزة حشو هنا مش هشتغل فوقيها تمام، هتجاهلها هي والمكان اللي بجمع فيه غرزتين، يعني بتجاهل غرزتين في السطر دوت في المنتصف كده. هبتدي اضيف بقى لون اللي هو طبعا الاخير عندي، وبيكون لون القاعدة للوحدة كلها او للوحدات كلها زي ما احنا قلنا مع بعض. بسحب اللون الجديد وببتدي امشي لغاية الغرزة اللي جاية هتكون اول غرزة عندي، وارتفع سلسلة واشتغل على كل الغرز غرزة حشو. يبقى دي اول غرزة بشتغلها 1 اللي بعدها 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كل الغرز فوقيها غرزة حشو كده رقم 11. هيقابلني هنا بقى ايه يا بنات؟ زي ما احنا شايفين انا كده اشتغلت كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هنسيب بقى المكان اللي هو فيه غرزة الحشو دي، وهسيب المكان اللي فيه غرزة الحشو اللي بتجمع الاتنين مع بعض، واسيب كمان غرزة الحشو دي واروح للفراغ اللي بعدهم وابتدي اشغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بسم الله الرحمن الرحيم 10 11 وارجع تاني زي ما احنا عملنا هنا بالظبط اهو. اتجاهل ايه يا بنات؟ بتجاهل غرزة الحشو وغرزة الحشو اللي بتجمع الاتنين مع بعض وغرزة الحشو اللي بعدها، وارجع اشتغل 11 غرزة حشو، وبكرر السطر كله بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الشكل وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر طبعا الوردة في منتهى الجمال والروعة، واحدة من أجمل الوحدات على فكرة الشتوية جميلة جدا لتكوين ملابس أو مفروشات، يعني الوحدة تنفع لأي حاجة. بروح بقى بعد ما هنا اشتغلنا زي ما احنا شايفين 11 بسيب 1 2 تالت فراغ، وبروح في أول فراغ اشتغلته هبتدي أقفل بغرزة منزلقة. فوق الفراغ الأول هبتدي أكون نص الزاوية، يعني نص الزاوية هكونه في الغرزة ايه اللي في الآخر السطر لما ألف ايه لنهاية السطر تاني. بنشتغل فيها ايه؟ بنشتغل فيها 2 عمود ب2 لفة. طيب هرتفع 1 2 3 وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع، مجرد سنادة للغرزة اللي هبتدي اشتغلها. وداخل الفراغ الاول هشتغل 2 عمود ب2 لفة. ازاي بشتغل عمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين، مع الحلقة الاساسية بقوا 3 حلقات. هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج، معانا كده على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2 اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، هلف خيط واخرج منه 1 2. كمان مرة عمود ب2 لفة في نفس الفراغ 3 مرات، بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب الغرزة اللي جاية واللي بعدها فيها عمود بلفة 1 في كل فراغ، عمود بلفة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. الغرزة اللي جاية نصف عمود، الثلاث غرز اللي بعديهم غرز حشو 1 2 3. نرجع تاني بقى اكرر نصف عمود، عمود بلفة عمود بلفة 2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، ده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2.
هاخد سلسلة مسافة واروح للفراغ اللي بعده، هكون 2 عمود بلفة. حابين تزودوا عن السلسلة ممكن تشتغلوا سلسلتين او 3، مفيش اي مشكلة. 1 2 في الفراغ اللي بعده. ده كده بكون كونت زي ما احنا شايفين الزاوية دي اهو، والزاوية دي هنكملها طبعا في اخر غرزة في السطر بتاعي. هرجع اشتغل في الغرزة اللي جاية عمود بلفة 1، الغرزة اللي بعدها عمود بلفة 1، الغرزة اللي بعدها بيكون فيها غرزة نصف عمود، 3 غرز حشو فوق 3 فراغات، 1 2 3، نصف عمود، عمود بلفة، عمود بلفة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، كمان مرة سلسلة مسافة، الفراغ اللي بعده 2 عمود ب2 لفة. عفوا يا بنات، انا لو قلت عمود بلفة لا، هنا 2 لفة. كمان مرة عمود ب2 لفة، وارجع تاني بقى اكرر عمود بلفة، عمود بلفة، نصف عمود، 3 حشو، نصف عمود، 2 عمود بلفة في الفراغين اللي بعدهم. اخر فراغ بشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة واخد سلسلة، والفراغ الاول من الوحدة التانية او الورقة اللي بعدها بيكون فيها كمان 2 عمود ب2 لفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 6 زوايا. الزاوية طبعا اللي بيكون فيها السلسلة. هكمل وارجع لكم نشوف شكل وحدتنا ايه في النهاية. وفي السطر اللي جاي لو انت حابة انك تزودي سطر كمان ممكن تشتغليه بغرزة النصف عمود او غرزة العمود بلفة، او تشتغليه بطريقة غرزة الشبكة وتبتدي تشبكي طبعا الوحدات بتاعتك. يعني احنا كده السطر دوت بيخلينا خلاص بنشتغل زي ما احنا شايفين، خلينا الشكل مسطح مش دائري او نصف دائري كده زي الوردة. خلينا خلاص ان احنا نبتدي نقدر نشبك في السطر اللي جاي على طول. نشتغل سطر كمان بغرزة العمود بلفة، بس اني بشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود، وفوق السلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود. لكن احنا مش محتاجين ان احنا نشتغل سطر تاني، لكن انا زي ما بقول لكم انا بديكم اختيارات للشغل انك تقدري تشتغلي اكتر او تزودي وحدتك اكتر من السطور، فما فيش مشكلة تشتغلي عادي. وبعد كده بنبتدي نشبك بغرزة المنزلقة او غرزة الحشو لو انت عايزة شغل يكون عالي شوية وفيه بروز شوية. لكن وحدتنا دي طبعا بتتشبك بطريقة الخيط والإبرة أو بطريقة غرزة المنزلقة، والطريقتين موجودين عندنا على القناة اللي يحب يرجعهم. أتمنى طبعا ينولوا إعجابكم. هكمل الوحدة كلها للنهاية وارجع لكم نشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في الغرزة الأخيرة كان عندي 2 عمود ب2 لفة، وأخدت سلسلة فوق أول غرزة اشتغلتها اشتغلت غرزة منزلقة. ده بيكون شكل الوحدة بتاعتنا. وزي ما قلنا مع بعض لو حابين نزود سطر أو 2 هنشتغلهم بغرزة العمود بلفة. فوق كل غرزة بنشتغل عمود بلفة 1، وفوق السلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود. لكن هي طبعا وحدتنا بيكون ده شكلها وده الباترون بتاعها. لو حابين ان احنا نشرح نصف الوحدة باكتر من شكل مع الوحدة نفسها لتكوين بلوزة عيون الاتنين، لو حابين قولولي، وانا طبعا على راسي من فوق من عينيا الاتنين، ونشغلها حتى كمان بالوان جديدة الوحدة ونصف الوحدة بشكلين. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. طريقة التشبيك هتكون بالخيط والابرة او بغرزة المنزلقة، والاتنين موجودين عندنا على القناة مع اكتر من 10 طرق تشبيك. اتمنى فيديو النهارده لو نال اعجابكم ما تنسوش طبعا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.